ماك تشوف فيا. وش بيك وش بيك؟ راك درت تبهدل عمرك، واش اللي راك دير هكا زعما؟ تبقاش تلعب بها، ما على بالكش كاين وش ما كاش، parce que هذه اغنية جديدة وراه دايرة ال buzz تاع شاب couloir اللي نديرها باش نطلع بها شوية les vues. دايرة ال buzz، دايرة التبهديل صح. شاب couloir، شكون شاب couloir هذا؟ شاب couloir. شاب couloir، واش غنى شاب couloir هذا؟ شاب couloir هو اللي غنى انا الشحفيه عطيتك قلبي درتيه مدريه. شونطي. انا شحفيون بامبرات قلبي درتيه مدريون رام بام بام. يو ضربت حومتي 50,000 مشاهدة وتحومتي الشهرة والشان تخلع وتحومتي. شاب couloir الناس بدات لك ال succès وانت قاعد تشطح وردح بلا محارم. انا درتها الاول و les vues راهم يطلعوا بشوية، على بالي شكاين دوكا دوكا. شكاين شاك تجيب مشاهدات شكاين. هذه حاجة privée بالتالي. شنو حاجة privée وما على باليش وشنو زعما؟ عندك les millions، عندك 3 vues انت و deux faux comptes تانيك تاعك. سكتي راكي دخلتها غير les lives تاع تيك توك. شفتني تسمى fan تاعي. دير روحي خطره خرجتي لي غلطه، قاعدة تقولي كبس كبس جماعة كبسوا مالك. انا شحفيون بامبرات قلبي درتيه مدريون رام بام. دخل علي هذاك التليفون. جيتارة آلة موسيقية وترية. نتحدثوا عليها من بعد، ولكن قبل هاد الشيء ماذا بيا نتكلموا على الموسيقى. شو هي الموسيقى؟ ها؟ هي مجموعة أصوات، والإنسان ملي خلق على وجه الأرض هو يسمع في الأصوات اللي دايرة به.